من ملا كيدز. ان شاء الله تكونوا لاباس عليكم، ان شاء الله تكونوا عديتوا اسبوع مميز، وان شاء الله تعديوا حلقة باهيه معنا. مش نكون وحدي، باش نجيب حذايا زوز صاحبات اليوم، زوز بنوتات، ميليسا ونوران. تفرجوا فيهم اولا شنو عملوا الجو هذاك اللي عملوه الكل في ماجيك سيتي في ازور سيتي، وبعد نتلاقاو الكلنا هوني. تابعونا. هيا الولاد، كان مازلتوا ما برمجتوش ننصحكم باش تمشيو للماجيك سيتي، l'espace de jeux جديد اللي تحل في ال centre commercial ازور سيتي في ال banlieue sud. كي تمشيو تنجموا تلعبوا في ال carrousel، تنجموا تطلعوا على حصان ولا في بطة وتزوروا هكا العالم الكل. كيما تنجموا تلعبوا في ال espace virtuel اللي يناسب عماركم الكل، تتعلموا كيفاش تصوروا et surtout تتعلموا كيفاش تستحفظوا على الطبيعة. هيا مالا، برشا برشا لعب تستنى فيكم في الماجيك سيتي. En plus باش تلقاو les mascottes جيجي وسحرور اللي باش يتلهيو بيكم. Direction tout de suite ماجيك سيتي. أنا نوران، عمري 5، كمان نلعب ونجيك. عسلامة بيكا، اسمي ميليسا، عمري 6 سنين، وأنا توا في ماجيك سيتي، ووقتها نكمل نلعب تنجيك. Bye bye. نوران وميليسا هوني يستناو وقتاش نقول لهم اجاو، نقول لهم 1 2 3 اجاو. اي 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 اي، شكون باش ياخذ حذايا هوني؟ شكون باش ياخذ حذايا في كرسي ال rose؟ انت rose، هاكا الكرسي rose. Ça va؟ لاباس؟ اقعد بالكدا باش نشوفك بالكدا، ترى زيد زيد اقعد بالكدا باش هكاك. Voilà. شنو احوالك؟ Cadeau لينا؟ هذاك فيه شوكولاته. فيه شوكولاتة وانت تحب الشوكولاتة؟ اما في ملاكيدز انا راهو نعطي الكادوات، مش انت تعطيني cadeau. في بالي. في بالك؟ بابا باش يجيبهم بعدين. لازم كادوات. Merci beaucoup على الشوكولاتة. انت شو اسمك ساعة؟ نوران. نوران قد ايه عمرك؟ 5. 5 سنين. وانت؟ ميليسا. ميليسا قد ايه عمرك؟ 6. 6 سنين. Donc انت 5 سنين وانت 6 سنين. اسمع، انتم عطيتوني الشوكولاتة، انا عندي حاجة بنينه. عندي هوني، تعرفوا la sucette كراكو؟ اي ديما ناكلها. ديما تاكلها؟ في ملا كي تعملوا عليها جو، خاطر هذيا sucette شو مزيانها. هذوكم des figurines، في بالك هذوما ميليسا، انت خاطر نتخيلك مغرومه bricolage ولا؟ برشا. هذوما des sucettes طلع قداش قعدوا ريت، فما عندنا هوني دبدوب، عندنا هوني كيما ال clown يشبه الحوته، فما plein، فما هوني nounours، وهذوما bien sûr تنجموا تلقاوهم en grande surface، اما انتوما باش نعطيكم منهم توا، اختار اللي تحب عليها. La figurine personnalisée اللي تحب عليها انت. Oupsie. هذيك تحب عليها انا يظهر خاطر انا. Voilà هذا لا انا. Voilà donc هذوما des. Hop. انت اختار اللي تحب، انا هي تحب. اي خذها. Voilà personnalisée مزيانين. Voilà fait à la main لصاحبتي الزوز ميليسا ونوران. شنو احوالكم؟ Ça va. Ça va لاباس في فورمه. ما نحبش ça va، نحب ça va، نحب بالكدا. Ça va. في بالك اللي انا فرحانة بك برشا؟ كنت ترى انا قد فرحانة بيك برشا، بيكم انتم زوز. انت علاه فرحانة بيا قولي؟ خاطر نحبك برشا. حتينا انت كيفاش نجمت تجي الملاكيدز؟ احكي لي. خاطر ماماتي قالت لي الجمعة جاي نهار 3 نمشيو للبيك. نمشيو للبيكا، وانت فرحت باش تجي للبيكا؟ اي. وكها وهنا توا نصوروا نهار الأحد. بيك برشا. بيستنى محليكم زوز، مرحبا بكم بحذاهم، وان شاء الله يتفرجوا فينا الكل، يفرحوا زاده بالحلقة نتاع اليوم، وان شاء الله اللي يحب يجي الملاكيدز الكل يجي نهار ويجي بحذنا ويقعد هوني. انتوما تكونوا من بعضكم صحاب، ما تعرفوش بعضكم، احكيوا لي. عرفنا بعضنا في ملاكيدز توا. معناتها توا عرفتوا بعضكم كي مشيتوا مع بعضكم ماناش. واو. مازلت نتذكر اسمك. شو اسمي؟ بيك. ما تنساش، انا باش نقعد ديما نذكري اسمك نوران. نوران وعمرك 5 سنين، تمشي انت للتحضيري؟ لا انا مازلت ما عمري، انا مازلت ما مشيتش للتحضيري. وين تمشي توا احكي لي؟ في الدار؟ نهار الاثنين ماماتي باش تهزني للمكتب نتاعها. باهي، وانت فين وقسم تقرا؟ CP. تقرا سنة اولى معناتها. أي. اول عام قرايه. أي. احكي لي، صعيبة القرايه؟ سهله؟ في العربي وال anglais صعيبة، في ال anglais صعيبة شوية، أما في العربي صعيبة. صعيبه، ça va. أي. باهي، وعندك une matière، مادة تحبها اكثر منهم الكل؟ أكثر حاجة ال français. français، باهي. وانتم كي باش تكبروا ان شاء الله وتكملوا القراية الكل، باش تخدموا نهار اخر؟ أي. اي، وتعرفوا شنو باش تخدموا déjà ولا مازال بكري؟ أي، أنا نعرف. انت شنو تحب تولي؟ ممثلة. ممثله، كيما شكون؟ كيفك أنت. كيما انا؟ باهي، شكون à part انا؟ خاطر احنا صحاب توا باش نوليو في مالا كيدز وكل، اما شكون الممثلة اللي ياسر تعجبك؟ با أنت. ايه، merci، واو. وانت كي تكبر شنو تحب تولي؟ شنو تحب تولي تخدم؟ نخدم تحضيري. تحب تخدم تحضيري، OK. عندنا ممثلة وتحضيري. باهي، ظهر فيكم عندكم ما تحكيوا برشا حاجات، ظهر فينا باش نتعرفوا على بعضنا اكثر ونعملوا الجو في حلقة اليوم. اما اش قالكم نبداو نلعبوا؟ أي. شنو نلعبوا اول حاجة في مالا كيدز؟ La roue. La roue شكون؟ La roue magique. La roue يا magique. توا عندنا باش نمشيو انا ونوران وميليسا la roue يا ماما tout de suite. 1 2 3، قوموا، يلا hop. وصلنا la roue يا ماما، انا ونوران وميليسا. لازمكم تتذكروا، تعرفوا اللي نوران وميليسا راهو ما كانوش صحاب، اما ولاو صحاب في مالا كيدز. عندي سؤال، شكون فيكم باش تدور la roue يا ماما؟ أنا. اه، زوز تحبوا، donc كيفاش نعملوا باش هكاكا نقرروا شكون فيكم؟ خليها. بالحق؟ عليه عليه عليه، قولي عليه اخترت لي هي. ما حليك، OK، موافقه، OK. ما حلاها صاحبتك جديده، تحبك هي تدور. عيش، واحد، اثنين، ثلاثه. Go. Hop. شنو هو le jeu؟ لا، قوية الدورة هذيا. Hop. Oui. شنو هي؟ علاش قلتي؟ XO. ريت خاطر انت تحبها. أي. ريت خاطر محلك كبرت قلبك وحبيت صاحبتك نوران هي داري خرجت اللعبة اللي تحبها. تحب هذه اللعبة نورانا؟ كيفاش لازم نعملوا؟ نجيب الطاولة نحطها وانت تفهمنا بالكدا كيفاش نعملوا XO. أي. Tout de suite. هاي نوران، هاني جايه، نمشي في ساعة ونجي. عس عليا. تحت في XO، يا اخي عملنا XO. باهي، توا وقيت نبداو نلعبوا. Donc اللعبة اللي جاتنا في la roue يا ماما اللي دورتها نوران XO XO. Donc انت باش تبدا اللعبه. باهي، عندي deux modèles de cahiers، عندي Alice au pays des merveilles وعندي Mulan. Donc les deux، الزوز حكايات bien sûr نعرفوهم، c'est les contes نتاع ديزني. لازم bien sûr نذكر اللي دار يمامه اللي نشر الكتاب هي le représentant officiel de la marque Disney في تونس. OK، شكون يختار ميلان؟ شكون يختار Alice au pays des merveilles؟ انا. OK، قسمة وخيط، عارفين روحهم يحملوا شنو يحبوا. نبداو. باهي، انت دورت la roue magique، la roue يمامه، donc انت تبدا. اسمع، شدوا كرارسكم عندكم باش هكاك تشوفوا الطاولة بالكدا. باهي، هي حطت كراستها في الوسط. توا انت نوران. OK، باهي، voilà، رد بالنا. OK، bon، الطرح الاول ربحته، bien، صحيت. اما هي تسمى ربحت توا خاطر هي حطت من الاول. OK، هاي نعاودوا توا الشوط الثاني. واحد، ميليسا. Zéro. واحد، اثنين، توا هي. اي، انت توا نورا. راح. هكا فهمت اللي لازم نحطوا في الوسط. برافو نورا، voilà، hop là. طيب. رد بالك، لازمك تعمل ثلاثة كيما بعضهم، donc هون لازم تحط. لا، ça y est، هاي ça y est، انت ربحت 2 0 1، hop là. 2 0. اي، شكون تا؟ انت. ذولي الطرح هذا، كان ميليسا ربحت نمشيو bricolage طول، كان نوران ربحت نواصل. Allez، 1 2 go. ميلان يتقدم، أليسا هيا، ميلان، يا أليس قص عليك. عاودت ربحت، عاودت ربحت يا نوران. نوران نوران، ميليسا ربحت. وانا انت سيد ديما اللي يعمل ثلاثة كيف كيف يربح الاول، فهمت؟ نجم تعمل هكا هكا هكا. عجبتك اللعبة نوران ولا مش برشا؟ عجبتني برشا برشا. بالحق؟ ولا تحب نمشيو bricolage تو؟ حنمشيو خاطر شنو؟ تو بعد نرجعو لها. لا نمشيو bricolage بعد نرجعو. نوران قالت نتابعو كلام نوران، نمشيو بعد باش نرجعو. Bricolage time! توا شوية bricolage، شكون مغروم bricolage؟ أنا. نعمل جرافيتي في المكتب. جرافيتي في المكتب؟ أي. تعرف شو معناه جرافيتي؟ تعرف شنو هو؟ جرافيتي أنا كان عندي هوني ما نعرفش فين خبيتهم، كل les bombes اللي نعملوا بيهم ونعملوا في الحيط، تا كي نلقاهم نوريهولكم نسيت. تعرف كي تخمل دارك وتنسى وين حطيت دبش، c'est pas grave، c'est tout moi. باهي، وأنتي شنو مغرومة bricolage؟ تلون؟ ترسم؟ تركب؟ اش تعمل؟ نلون. اي. تقص. ونقص. وتلصق. ونلصق. اي. ونلعب. وتلعب. باهي، هذايا فيه تلوين وتركيب ولعب. باش نسألكم حاجة، مغرومين بالماكلة انتوما؟ برشا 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 برشا. جاتو، معقرونة، ونعمل برشا حاجات. احنا خاطر هوني انا اللي كنت عندنا مشوى، باش نعملوا مشوى، اما مش تبدا هكا ريحتها طالعه وكل، باش تبدا الوانها زاهيه وجميلة وباش نلعبوا بها، مش نطيب وما تفجعش. انا حبيت نحكي للنص المشوى. هذا باربيكيو هو la boîte créative نتاع مابات نتاعنا. انا مانيش حاشمه. شكون قال لك لازمك تحشم؟ مانيش مش حاشمه. في ملا كيدز ما لازمش صغار يحشموا، نقول لك علاش؟ انا مش حاشمه. Voilà. S'amuser. وخاطر بلاصة الصغار. في بالي، اما انا مش حاشمه برشا. انا قلت لك انت حاشمه؟ تفجعت خال غلطت، انا قلت لك حاجة كيكة. باهي، وشنو انت مش شنو اخر زاده؟ قولي. كيكة. كيف انا مانيش حاشمه، عندي ساق قاعدة نجم. الفكرة اللي هوني ما فماش حشمه bien sûr، محليكم متربين وكل شيء، اما الدنيا الكل اللي نحبوا نعملوها. باهي، خلينا نفهمهم تو اللي تابعوا فينا شنو باش نعملوا في bricolage توا، ومن بعد واحنا نعملوا في bricolage نحب توريوني قداش ما لكمش حاشمين، OK؟ هاي. موافقة؟ موافقة؟ Bien sûr. Très bien. توا هذيا la Mapette créative de Mapette، les boîtes هذوما استانستوا بيهم تعرفوهم، تنجموا bien sûr تلقاهم donc sur le site mapetstore.tn. فما للاعمار الكل، الصغارات فما des boîtes ينجموا يعملوهم وحدهم، فما des boîtes نجموا الكبار يعاونوا صغار، donc comme ça on s'amuse ensemble كيما احنا توا ثلاثة باش نعملوا، OK؟ الفكرة شنو؟ Donc bien sûr بعد ال bricolage نتاع اليوم تنجموا تمشيو sur le site وتلقاو la boîte هذايا سومها ولا ارفق واحسن من les fois précédentes، خاطر الفكرة نتاع بعد كل حلقة مالا كيدز مابيت donc est généreuse وتفرح بصغارات المتابعين الاوفياء نتاع l'émission مالا كيدز، comme ça تعملهم اسوام sympathiques. وبطبيعة الحال donc non seulement les prix يوليو en baisse، وزاده فما un code promo نتاع مالا كيدز تنجموا vous le tapez et comme ça الاسوام الكل يوليو beaucoup plus gentils. تنجموا تلقاو les boîtes هذوما، تنجموا تلقاو الحاجات الموجودة هوني الكل و découvrez شنو فما، خاطر y a tout le temps des surprises sur le site mapetstore.tn. زاده الصغارات الكل كيما صديقتي وصديقتي وانتم اللي في دياركم تنجموا تعملوا كل exercice de bricolage احنا نعملوه هوني، تصوروه donc في دياركم وبعد تبعثوه على انستغرام et فيسبوك مابيت تونيزي. حطينا نحن وماماتي نعملوا bricolage كيما احنا نعملوا في مالا كيدز بالحق. وشوف وبعثت تصاور بالحق وربحت cadeau ولا زيدا؟ ربحت cadeau ستوش unicorne وستوش دبدوب. Mais انتوما زاده كيما نوران كان تحبوا تعملوا l'exercice de bricolage في دياركم وتبعثوهم المابيت donc تونيزي انستغرام ولا فيسبوك باش تربحوا cadeau، ما تنساوش n'hésitez pas. و les parents فيسع شجعوا صغاركم وعاونوهم comme ça يربحوا كادوات. انا زيد عملت زيدا في المكتب، اما نسيتهم في المكتب خليتهم comme décor par exemple. تزين بيه في مكتبك، c'est bien هكا، c'est ça الفكرة نتاع ال bricolage، tu t'amuses وهكا cadeau لمكتبك، c'est bien مكتبك كيما دارك après tout. باهي la boîte هذيا donc destinée ل4 سنين فما فوق، والفكرة باش نعملوا ثلاثة مع بعضنا. Donc هاكا شو هون ايش يقول لك في ال boîte؟ يقول لك اول حاجة je personnalise خاطر باش نلونوا،. كل واحد كيما يحب. هاو شوفوا شنو فما في وسط la boîte، وهوني فما j'assemble خاطر باش نركبوا كيما بازل معناتها، ومن بعد يقول لك je joue خاطر باش نلعبوا ثلاثه. OK. انا زينت saucisse وبرشا حاجات اخرين. عندنا ال tapis ولا ال nappe، عندنا كيما انت قلت نتاع الباربيكيو، هكا نحات شركتها دراوي مشيت عشوين. هوني عندنا شنو ما هذا؟ des autocollants. هذوما autocollants autocollants نتاع ماكله. OK باش نزينوا بهم. هما يتنحاو بالمقص. هذوما شو عندنا؟ هذوما ماكله يتنحاو هكا. OK باش تلونوها. باهي، وعندنا هوني اصحنه، كل واحد يقص صحنه وباش يحط فيه الحاجات اللي يحب ياكلها. كل واحد يحط في صحنه اللي يحب ياكله ويزين. donc قص لنا الصحنه، كل واحدة تقص صحنها. voilà، تعرف تقص ولا نعاونك انا؟ نعاونك انا راه نجم. في بالي عندي فكرة، نجم انا نقص لك وانت تغني، اش قولك؟ نحضر لك صحنك. OK هاي شنو باش تغني لنا؟ est-ce que تحت الياسمينة في الليل. تحت الياسمينة في الليل، واو. هاي نبداو بها؟ لا نبداو بالاغنية égyptienne. OK تبدا حاضرة؟ قولي انا حاضرة نقص لك في صحنك. انا حاضرة. تفضل. L'araignée gypsy remonte à la côtière, viens voilà la pluie, gypsy tombe par terre, et le soleil a chassé la pluie. تحت الياسمينة. هكا معناتها كوكتيل. تحت الياسمينة في الليل. تارارا. نسمة والورد محاذيلي. تجي مع البيكنيك هذا. يخصان عليا وتميل تمسح لي في دمعة عيني. لا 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 لا. تارارا. لا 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 لا. تارارا. لا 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 لا. تارارا. تحت الياسمينة متكي عدلت العود وغنيت. هذه الماكلة كل واحد ياخذ اللي يحب. عندي بيتزا. بيتزا. خذ البيتزا، تاخذ البيتزا عندك هوني في نفس ال boîte. عندنا oups، عندنا الأقلام الملونة، ها باش نحلهم comme ça تشوفوا في نفس ال boîte. La boîte créative فيها le tapis نتاع ال pique-nique، فيها la boîte نتاع les crayons، فيها الصحنة. عندنا تبارك الله صحنة pour 8 من الناس، كل واحدة قص صحنها باش هكاكا كل واحد تحط صحنها اللي تحب تاكلو. عندنا des autocollants نتاع مأكولات وتشهي، وعندنا هذوما شو محلى اي هذوما نحينا منهم les tranches نتاع البيتزا، la pizza. وباش نحي هوني هذوما les saucisses. Voilà باش نحي. شكون قالت لي تحب الدجاج؟ انا. او دجاج ليك. شكون يحب دجاج؟ بابا saucisses. شكون يحب دجاج؟ انا. Voilà هاي saucisse هوني. بيتزا، اعطي بيتزا لخايتك. اعطيها بيتزا. Voilà هذوما حاجتنا بيهم باش نحطوهم بحذا الباربيكيو. انا نحب واحدة بركة مش زوز. OK خاطر هذوما كبار. انا نحب بيتزا، نموت على البيتزا الحقيقة. هوني نحط السكينة بحذا هذايا باش نقصوا الماكلة. هذوما نحطهم على الباربيكيو بربي. تفضل les brochettes. Voilà hop là محلاه على خاطر بالحق c'est ludique. صغارها bon هذايا مازلتو تراو فيه بلاش الوان، راه مازلنا ما لوناش. ها باش نلونو عليه ازين. هذايا الملح. Voilà عندي هذايا. شكون يحب الكاتشوب؟ Moi موت على الكاتشوب. انا ما نحبش المايونيز. ليه تحب مايونيز نورانا؟ هاي المايونيز. عندي حويته زاده، ها باش نحطوها في الباربيكيو. هي لعبه، هي لعبه. اي انا ما ناكلش اللحم هوني في الاخر ناكل اللحم. هو مش بالحق فطر بالحق، لعبه هي. Exactement. نوران عملت سنة كامل ما شاء الله. Franchement bravo، belle prestation. موافقين؟ هيا. بيكا. ها، pendant ce temps فما شكون لاهي بالباربيكيو وبكرايشتو. C'est beau. C'est beau hein، ويشهي على الاخر. كمل donc صحنك، نعطيك صحن اخر تعبيه ولا ذا تحب تزيد تحط فوقه؟ لا، نحب نزيد نحط فوق. OK، شبعت ولا تحب تزيد تاكل؟ انا شبعت. شبعت، نمشيو نقراو من القصه. اي، ونشرب حليب. OK، وين؟ وريني وين المطالعه. غادي. نمشيو مطالعه من ها مطالعه. اجا دور دور معنا، اجا اجا اجا. وهما خاطر يعرفوا برشا حاجات، كيفاش عرفوهم؟ خاطر مغرومين بالمطالعه ولا ليه؟ اي. تقراو وحدكم في الدار؟ اي. انت زاده؟ يقراو لك مازالوا قصة حتى لين تولي تقرا وحدك؟ مرات وقتها هنا تعبه. انا ديما نقرا قصة وحدي. وقتها هنا تعبه برشا، par exemple ناخذ القصة هكا نعملها هكا. تعملها وحدك، وانتي؟ انا ديما نقرا قصة وحدي. بي، وكيفاش تنجم تقرا قصة وحدك؟ احكي لي. خاطر ديما نعرف القصص نقراهم وحدي. OK. نجم نقرا ليلى والذئب والدجاجة والذئب والأرنب والذئب. ديما الذيوبة الكل تقراهم. أي. احنا في القصة متاع اليوم علاش تعملوا عليها جو وعلاش تسهل لكم القراية؟ القصة كما العادة من دار يمامة لنشر الكتاب. القصة متاعنا متاع اليوم اسمها أحسن الأصدقاء، وعندنا هوني زادة الصديقات الثلاثة ولاو. الفكرة متاع la collection هذه مكتبتي الصغيرة. مكتبتي الصغيرة من عند دار يمامة نشر الكتاب، اللي تنجموا تلقاو القصص بالعربي وبال français و les niveaux الكل و les parascolaires الكل في bien sûr le site نتاعهم yamamagroup.com، والا في اقرب مكتبة بحذاكم في الدار، والا في المكتب، والا في l'activité. وبعد باش نطيبوا. قبل التطيب bien sûr، قبل التطيب مادام جبت على الماكلة خلينا نعطيكم goûter. ال goûter يا جماعة يقوي المناعة، لماذا؟ خاطر عندنا donc Délice Plus نتاع Délice format 1 لتر، فيه ال vitamine D3 والزنك اللي هو باهي للمناعه نتاع الصغار ونتاع الكبار كيما انتم الكبار. On devient très fort. Voilà. الحليب هذا دفيناه على خاطر عندنا شكون جلسين هوني. انا وياه. Voilà، هاكا دافي مسو قد دافي الحليب. هاو باش نعطيكم حليب دافي. باهي، وباش نحطوا عليه حاجة بنينه وفيها des vitamines زاده. Donc عندي le chocolat à boire نتاع اوبا اللي فيه de la vitamine A, de la vitamine B2, B9 و vitamine C. OK؟ الشوكولاتة ما كنتي جبت لي شوكولا قبيلة، donc انا باش نفرح بيك نعطيك شوكولا توا. اي. المغرفه ال rose زعما لشكون؟ انا هي. Voilà. Apparemment. عربنت عليها من قبيلة هي. Donc خلينا نبدا. باش ناخذ الكاسه. Mais bien sûr، vu que حاطين فيه المغرفه ال rose obligé. شنو الوانك المفضلة قولي؟ ال rose، اي شنو اخر؟ وال bleu. وال bleu. من هاو فما مغرفه bleue. هاي هذه خاطر لونك المفضل donc باش صاحبتك ميليسا. هاي. OK. لا انا ديما نعرف اسمها، نتذكر اسمها. تتذكر اسمها. مرات ننسى بكري قالت لي. نسج بشوية بشوية لين توليو صحاب على الاخر ما عادش تنسى. تفضلي. Voilà توا المغرفه الزرقاء نحطوا فيها اوبا شوكولا. صحة يا ربي. Voilà. Hop. نحركو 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 انطوي chocolat chocolat. اوبا تفضلي. Voilà ال goûter تخذي، البدن ندفي، توا بقيت نعطيو مناعة قوية لمخاخنا، اش قولكم؟ باهي. القصة هذه من عند دار اليمامة لنشر الكتاب. السلسلة اسمها مكتبتي الصغيرة، على خاطر السلسلة هذيا فيها شوفوا تصاور مزيانهم باش هكاكا فما صغار مثلا بالتصويره يتعلموا يقراوا. انا ديما نشرب الحليب في الليل وفي الصباح. Voilà، وتقرا القصة في ملا Kids وفي دارك زاده لازم، OK؟ القصة هذيا فيها 250 كلمة فقط باش هكاك القارئ الصغير يتعلم يقرا بشوية بشوية، يتعلم اللغة بشوية بشوية، والكل les personnages نتاع القصة فيهم ولاد صغار مع حيوانات اليفه باش هكاك نتعلموا donc اللغة، نجموا نتعلموا على الحياة المدرسية، نجموا نتعلموا على الطفل والالعاب الفردية كيما البازل اللي باش نعملوه بعد نتاع Frozen انا وصديقاتي، نجموا نتعلموا الحياة داخل الاسرة. على حفظ الصحة، على ذكر حذينا حاجة بها المناعة. كي نكملوا البوزل والحليب نمشيو للكوجينة. تحبش نمشيو تا؟ في بالك عندي الساعة أنا نوري فيهم اللي قاعد. بالحق نبدا نقرا لك شوية قصة. أما كي نقرا القصة لازم نسمعوا، علاش؟ خاطر الصغيرات في ديارهم لازم يتبعوا معانا، خاطر احنا القصة ما نكملوهاش باش هما يكملوا يقراوها وحدهم. OK؟ نبدا. خذ قصة نتاعك اللي هي اسمها أحسن الأصدقاء ونبدا. يحكى أنه كان لرجل كلب وقط وديك وحمار، وكان لهذا الرجل بستان يعمل فيه كامل يومه من طلوع الشمس إلى غروبها. به الرجل يخدم على روحه من الصباح لليل. يخرج من بيته صباحا فيمتطي حماره، ويقفز القط والديك على ظهر الحمار ويتجهون نحو البستان يتبعهم الكلب مع بعضهم. فإذا وصل الحمار إلى البستان توقف عن السير، فيهبط القط والديك إلى الأرض وينزل الرجل عن ظهر الحمار بالنظام منظمين. يذهب الحمار إلى ناحية من البستان ليرعى العشب، وينطلق القط لصيد الفئران والحشرات، وينصرف الديك ليلتقط الحبوب والديدان. أما الكلب فإنه يبقى قريبا من صاحبه، فإذا تحول صاحبه عن مكانه تبعه ومكث بجانبه يحرسه ويلازمه. الكليب وين مولاه وين هو، وين ما يمشي وين هو معه. به. وحين تغرب الشمس ويحين موعد الرجوع إلى البيت تعود تلك الحيوانات مع صاحبها، فيهتم بأمرها ويطعمها ويسقيها. وفي يوم من الأيام، يعني في يوم من الأيام تفجعني شوي، باع الرجل بيته وبستانه. أنا ما تفجعتش. ما تفجعتش أنت؟ تفجعت شوية. وأراد الانتقال إلى بلد آخر، حمل خرجه ووضعه على كتفه ووقف وسط. ولا نختار ال puzzle ال princesse مثلا، خاطر الفرنسا عندنا منه. donc انت مغرومه بالمطالعه برشا. اي مغرومه بالبازل اكثر من المطالعة في بالي. اما كان نكمل القصة ندخلوا للكوجينه طول. اسمع، يظهر لي وقايت ندخل الكوجينه على خاطر فما شكون عمل programme وانا يظهر لي نعطل فيه، ولذا القصة هذه مانيش نكملها. هاكا باش نقول لكم وين وصلت. في يوم من الأيام باع الرجل، وبعد نلعبوا ونقعدوا ونجيب الكادوات. وما في أنت تو وين تحب نمشيو؟ قولي. كوجينة. كوجينة. القصة هاكا اسمها أحسن الأصدقاء من دار يميمة. أنا باش نلبس صباطي خاطر نحيت صباطي أنا. كملوا اقراوها في دبيرتكم. احنا توا باش نلبسوا صبابتنا ونمشيو للكوجينة، اقعدوا معنا. À tout de suite.